حد بيصور. يا أهلا بيكم متابعين فيلم طياري. قبل ما نبدأ ملخص النهاردة هفكركم بدعمكم لينا باللايك والشير والاشتراك في القناة. بيبدأ الفيلم مع المحامي ريك وهو بيكلم بيتي مربية أطفاله علشان يطمن عليهم، وهي بتعرفه إن الأخبار بتتكلم عنه. ريك بيعرفها إنه كسب قضية كبيرة النهاردة، وبعدها بيكلم جيف وليبي أطفاله وبيقول لهم إنه راجع البيت بكرة. وبعدها بيتصل بشريكته المحامية لويس بيعزمها على العشاء، لكن هي بتقوله يروح لها هو. لما بيوصل بيكتشف إنها عاملاله حفلة بمناسبة إنه كسب القضية، وبيتضايق لما بيلاقيها عزمت طليقته ليان وبيكون معاها جوزها الجديد المحامي كارل. فريك بيضطر يروح يسلم عليهم، وكارل هو المحامي اللي طلق ليان منه. وريك بيسأل ليان هي جت ليه. ليان بتتعصب وبتقوله يجي بكرة في ميعاده علشان يشوف الأطفال، وبتسيب الحفلة وبتمشي. بعدها واحدة من اللي بيخدموا في الحفلة اسمها مالوري بتخلص شغلها وبتخرج. بعدها ريك بيخرج من الحفلة بيلاقي مالوري بتصرخ بعد ما حد سرق عربيتها، وهي مش مأمنة على العربية لأن مش معاها فلوس. ريك بيسألها ممكن يساعدها ازاي. مالوري بتقوله إنها عايزة حد يغير لها حياتها. ريك قرر إن هو يوصلها بيتها. لما بيوصلوا بيستغربوا إن عربيتها قدام بيتها، وبعدها مالوري بتلاقي باب البيت مفتوح. بيدخلوا مع بعض بيلاقوا المفاتيح بتاعتها، وهو بيسألها تفتكر مين اللي سرق العربية واقتحم بيتها. مالوري بتقوله إن دي تصرفات باباها، وهو على طول بيعمل تصرفات غريبة، وبتحكي له إن باباها منضم لمجموعة مش مؤمنين بنهاية العالم وبيعملوا تصرفات غريبة. فريك شايف إن كده باباها خطر عليها ولازم حد يتكلم معاه يفهمه إنه ماشي في طريق غلط، وممكن تبلغ الشرطة عنه علشان يحطوه تحت المراقبة. لكن مالوري مش مقتنعة بكلامه وبتقول إن محدش هيقدر يساعده، وبتنهار لأنها مش عارفة تتصرف إزاي. بتصعب على ريك وبيوعدها إنه هيساعدها، وبيبات عندها وبيصحى الصبح متأخر عن ميعاد مقابلة أطفاله. وطليقته بتتصل بيه بتعاتبه ومفكرة إنه هو نسى، بس هو بيقول لها إن كان عنده اجتماع علشان كده اتأخر. بعدها بياخد الأولاد وبيخرجهم. بتجيله مكالمة فبينشغل عن الأطفال، وهما بيلعبوا بيبعدوا عنه. وجيف بيلعب مع القطط وبيتعب لأنه عنده حساسية منهم. ولما ريك بيلاقيهم بياخدهم يرجعهم لمامتهم، وبيطلب منهم بلاش يقولوا لها عن القطط. لكن ليبي أول ما بتشوف مامتها بتقول لها إن باباهم أخد جيف عند القطط، وبتحصل مشكلة ما بين ريك وليان، خصوصا بعد ما ليان فهمت إن ريك كان بايت عند واحدة. ريك بعدها بيروح مكتبه، وشريكته لويس بتلاحظ إنه لابس نفس هدوم امبارح وهو بيغير هدومه في المكتب. السكرتيرة كوني بتعرفه مواعيده وبتديله فطار من بواقي أكل الحفلة. من المنديل اللي مع الأكل بيعرف منه مكان شغل مالوري لأنها هي تبع المطعم اللي عمل الأكل في الحفلة. فبيتصل بالمطعم وبيقول إن البنت اللي كانت بتخدم في الحفلة نست الجاكيت بتاعها وعايز يرجعه، بس هو مش عارف اسمها. وبيبدأ يوصفها، وريك عامل كل ده علشان يعرف اسمها، بس اللي بيكلمه بيقوله إنه لازم يستنى مدير المكان علشان المدير هو اللي يقوله مين اللي كانت في الحفلة، والمدير مش هيكون موجود غير بكرة. وأول ما بتدخل لويس بيغير الموضوع وبيمثل إنه بيتكلم عن قضية، لكن لويس فهمت اللي حصل ومستغربة إنه بات عندها وهو حتى ما يعرفش اسمها. ريك بعدها بيسيب كل المواعيد اللي عنده وبيمشي وبيروح لبيت مالوري. بيلاقي الباب مفتوح، وأول ما بيدخل بيلاقي القطة بتاعتها مقتولة. فبيرجع مكتبه وبيلاقي مالوري مستنياه وبيعرفها إنه راح البيت وعرف اللي باباها عمله. وهي بتعيط وبتحكي له إنها ساعة ما رجعت من الشغل شافت القطة بتاعتها واتصدمت لأنها كانت بتحبها، وهي دلوقتي بقت خايفة جدا من باباها. ريك بيطلب المحقق الخاص بيل علشان عايزه ضروري. المحقق بيل لما بيوصل بيعرف مالوري على طول لأنه من سنتين كان بيدور على باباها جو وقت ما بيل كان شغال في النيابة العامة، وباباها جو كان منضم لمجموعة متطرفة. بعدها لويس بتدخل وريك بيعرفها على مالوري. لويس بتفتكر إن مالوري كانت في الحفلة، وريك بيطلب من مالوري تحكي لهم عن باباها. فبتحكي لهم إن باباها كان دايما غريب وبيلبس لبس غريب ومش بيلبس أحذية ومش بيعرف يتواصل مع الناس، وفي آخر فترة بقى يقتحم بيتها وبيهددها وبيطاردها، وسرق عربيتها مرتين وقتل القطة. وريك بيسألها لو عندها أي قرايب، لكن مالوري ملهاش قرايب، ومامتها ماتت من 8 سنين وما عندهاش إخوات، وباباها كان عنده محامي بس اتجن ونط من الشباك. وريك عايز حد يشهد معاها على تصرفات باباها، فمالوري بتقترح إن ممكن طليقها بيت هو اللي يشهد معاها. وبتحكي إن في مرة بيت شرب من المج بتاع باباها، فباباها ضرب بيت
لحد ما دخله المستشفى، ومش عارفة بيت هيوافق ولا لأ لأن علاقتهم مش حلوة. وريك رأيه إن هي لازم تسيب البيت لحد ما يحبسوا باباها، وبيقول للمحقق بيل على مكان يودي مالوري تقعد فيه، وبيقول للويس تاخد عناوين باباها وطليقها، وبيعرف مالوري إنه هيدفع لها فلوس المكان اللي هتقعد فيه. لويس وبيل بيكونوا مستغربين ريك. مالوري لما بتمشي مع بيل، لويس بتفكر ريك إن مكتبهم مش بيشتغل في النوع ده من القضايا، فريك بيتخانق معاها وشايف إنه لازم يساعد مالوري ومش عايزها تشتغل معاه في القضية دي لأنه هيشتغلها لوحده، لكن لويس بتوافق إنها تساعده. بعدها بيتصل بالقاضي روي بيحكي له عن مشكلة مالوري مع باباها، والشرطة بيقتحموا بيت فيه رجالة كتير كبار في السن علشان يعتقلوا جو، وبياخدوهم كلهم للقسم لأن هم مش عارفين هو مين. وريك بيكون مع الشرطة وبيعرف مين فيهم جو لأنه مش بيكون لابس جزمة. تاني يوم بيروح يقابل بيت طليق مالوري، وبيعرفوا إن هو يبقى محامي طليقته، وبيعرفوا إن هي عايزة باباها يدخل مستشفى الأمراض العقلية، وده بعد ما بقى خطر على نفسه وعليها، وعايزه يشهد مع مالوري في المحكمة، لكن بيت رافض يساعد مالوري، فريك بيهدده إنه قادر يجبره على الشهادة. يوم المحكمة القاضي بيكون داخل وكله بيقف ما عدا جو، ومحامي جو بيبلغ القاضي إن جو رافض وجوده، وأول شاهدة بتكون دكتورة بتقول إن جو مصاب بنوبات غضب ورافض المساعدة، وكمان عنده نوع من أنواع الفصام ولازم يكون في مستشفى، ولو ما اتعالجش فهيكون خطر على نفسه وعلى اللي حواليه. بعدها بيت بيدخل المحكمة بعد ما القاضي هو اللي استدعاه، وفي الأول بيرفض يجاوب على أسئلة ريك لكن القاضي بيجبره. بيت بينكر إنه اتحجز في المستشفى بعد ما جو ضربه، لكن ريك معاه تقرير من المستشفى بيثبت إن بيت اتحجز وكان عنده ارتجاج بعد ما اتضرب على دماغه، وبيت بيشهد إن جو هو اللي ضربه. وقتها جو بياخد كل الورق اللي مع ريك وبيقطعه، وريك بيقول لمالوري إن بتصرف باباها هيخلي القاضي يحكم في صفهم، وبيت بيحكي إن جو ضربه لأنه شرب من المج بتاعه، ده غير إن في مرة إيده اتخيطت بسبب جو. والقاضي بيسأل جو حابب يدافع عن نفسه، لكن جو بيكذب كل كلام بيت، وكمان بيقول إن الدكتورة ما فحصتهوش كويس. والقاضي بيحكم إن جو يتنقل لمستشفى الأمراض العقلية علشان يفحصوه. الشرطي بياخد جو فبيضربه وعايز يهرب، لكن باقي الشرطة بيمسكوه وبيهدد بنته قبل ما بيمشي. وفي نفس اليوم ده بالليل ريك بيبات عند مالوري، والمجموعة اللي تبع جو بيقتحموا المستشفى وبيهربوه. تاني يوم ريك بيخرج أطفاله وبيعرفهم على مالوري، وريك بيستغرب إن المحقق بيل بيروح له المنتزه، فريك بيسيب مالوري مع الأطفال وبيقف مع بيل، وفي حد بيصور مالوري والأطفال، وبيل بيعرف ريك إن جو هرب من المستشفى ولازم يكونوا مع مالوري علشان جو ما يأذيهاش. وريك بيطلب من بيل يوصل الأطفال للبيت لكن ما يحكيش أي حاجة لليان، وليان بتتخانق مع ريك بعدها لأنه بعت الأطفال مع بيل. في الوقت ده ريك بيكون مع مالوري في بيتها، وبيلاقوا اتبعت لهم ظرف فيه صورة لمالوري من المنتزه. في نفس اللحظة بيلاقوا النار مسكت في عربيتها، وريك بياخدها وبيروحوا القسم بيبلغوا باللي حصل، ولما محدش بيهتم بكلام ريك بيتخانق مع المحققين فبيطردوه من المركز. بعدها هو ومالوري بيروحوا لويس البيت، وريك بيطلب من لويس تخلي مالوري عندها الليلة لحد ما يشوف هيتصرف ازاي، وبيتصل ببيل علشان يقابله بكرة. وتاني يوم ريك بيخلي بيل يقعد مالوري عنده. ريك بيوصل مكتبه وبيلاقي ظرف فيه صور أطفاله لما كانوا في المنتزه، فبيتصل على بيت ليان بيعرف إنها سافرت والأطفال في المدرسة، وريك خايف جدا على أطفاله فبياخد مسدسه وبيروح لهم المدرسة، والمديرة بتعرفه لازم موافقة الأم علشان ياخدهم. ريك بيزعق فيهم وبيدور على الأطفال في المدرسة كلها، فالمديرة بتتصل بالشرطة لكن ريك مش بيخاف، بيضرب البواب وبياخد أطفاله وبيمشي، وبيكون في حد ماشي وراهم. وليبي بتسأل باباها ليه المديرة كلمت الشرطة، فبيفهمها إن المديرة ما كانتش تعرف إن هو باباهم، وبيدخلهم متجر يشتروا شوية حاجات، وهو بيتصل ببيل بيعرف منه إن الشرطة مش بتدور على جو، وبيعرفوا كمان إن في أمر باعتقاله، وده لأن البواب قدم فيه شيك جو، وريك كل اللي يهمه إن الشرطة تمسك جو. مالوري بتكلمه وبتتأسف له علشان اللي هو فيه ده بسببها، وهو بيخليها تقابله، وريك بيسيب تليفونه علشان محدش يعرف يوصله، وبياخد الأطفال وبيقعدوا في الفندق، وبيسيبهم وبيخرج بيكلم ليان من الشارع. في نفس الوقت هو قادر يشوف أطفاله من الشباك، وبيفهمها هو ليه أخدهم من المدرسة، وبتيجي شاحنة بتقف قدامه، وريك مش قادر يشوف الفندق، وأول ما الشاحنة بتمشي مش بيلاقي الأطفال، والعربية اللي كانت مراقبة ريك دلوقتي بتكون مراقبة مالوري، وهو بيروح ياخدها وبيقابل بيل، وريك بيعرفهم إن الأطفال اتخطفوا. مالوري بتتوقع إن هم ممكن يكونوا في الكوخ بتاع باباها، وريك هيروح لهناك، وبيل المفروض يروح يبلغ الشرطة،
بيوصلوا جنب الكوخ وريك بيسيب مالوري في العربية بيجهز مسدسه وبيروح ناحية الكوخ ومالوري بتنزل وراه. وريك بيشوف جو موجود في الكوخ، ولما جو بيشوفه بيرفع عليه البندقية وبيكون عايز يقتل ريك علشان هو اقتحم ملكيته. بيضربوا على بعض نار ومالوري بتصرخ وبتنبه ريك إن باقي المجموعة بيجروا والأطفال معاهم، فريك بياخد عربيته وبيجري وراهم وبيسيب مالوري مع جو اللي واخد طلقة في رقبته. وريك بيطاردهم والشرطة جاية في عكس الاتجاه. وقتها المجموعة بيسيبوا العربية وبيجروا، وبيل بيبلغ ريك إن أطفاله في مركز الشرطة وكويسين، والشرطة بيعتقلوا ريك لأنه قتل جو. وفي الوقت ده مالوري بتكون قاعدة جنب الكوخ وهو بيتحرق، والشرطة بتقبض عليها وهي بتعرفهم إن المجموعة لما لقوا إن جو ميت ولعوا في الكوخ. في الاسم ريك بيعرف المحقق إنه عمل كده لأنه كان فاكر إن أطفاله في خطر. المحقق بيقوله إن الأطفال قالوا إن اللي أخدهم راجل طويل وبلحية وهدومه مش نظيفة، فريك بيعرفه إن أكيد حد من مجموعة جو وهو ضرب نار علشان جو كان بيهدده، يعني هو كان بيدافع عن نفسه. بعدها بيطمن على أطفاله، وليان وكارل ولويس بيجوا الاسم، وليان بتقول لريك إنها ترفع عليه قضية علشان تحرمه من زيارة أطفاله، وبتاخد الأولاد وبتمشي. بعدها بيل بياخد مالوري وريك في عربيته، وريك بيسألها هي شافت الأطفال بيركبوا العربية، لكن مالوري بتقوله إنها مش متأكدة. وريك ما بيكونش فاهم إزاي جو خطف الأطفال وبعد ساعة سابهم وحد وداهم للمركز. وبيل من رأيه إن أكيد جو كان واخد الأطفال مجرد طعم علشان يخلي ريك يروح للكوخ ويقتله، لكن ريك مش مقتنع لأنه هو عرف مكان الكوخ من مالوري، ولولاها هي ما كانش زمانه راح هناك. تاني يوم ريك بيتجمع مع محاميين كبار، بيعرف منهم إنه ممكن ما يتسجنش بس مش هيشتغل في المحاماة. في الوقت ده الشرطة بتفتش الكوخ وبيلاقوا صندوق معدني، ولويس بتقول لريك إن مفيش حاجة تثبت إن جو خطف الأطفال. بعدها ريك بيروح الكوخ، بيعرف إن في الصندوق المعدني كان فيه وصية لكن طبعا محروقة. بعدها بيقول لويس وبيل إنه عايز نسخة من الوصية قبل المحاكمة اللي ميعادها بكرة. بعدها ريك بيعرف إن جو كان عنده أرض ورثها عن مراته، وفي الأرض موجود 15 فدان فيهم جوز أسود، وده نادر وغالي جدا وممكن يكون في حدود ال 15 مليون. تاني يوم ريك بيروح الجلسة وبتكون لويس المحامية ومع مالوري، والقاضي بيحكم إن مالوري تكون وصية على ممتلكات باباها لأن مفيش وصية تقول عكس كده. بعد الجلسة ريك بيوقف مالوري وبيسألها هي كانت تعرف موضوع الأشجار، فمالوري بتعرفه إن هي أصلا مش مهتمة بالورث ولا عايزة حاجة من أملاك باباها، وبتتمنى إن يكون كتب وصية وساب كل حاجة لمجموعته. بعدها بيل بيتصل بريك بيعرفوا إن مالوري وبيت متجوزين لحد دلوقتي، يعني أملاك مالوري دلوقتي تعتبر برضو أملاك بيت. ريك بيقول له يروح يقف قدام بيت مالوري ويراقبها، وهو هيتصل بيها يقول لها إن هما لقوا الوصية، وبيل هيفضل مراقبها لحد ما تروح له البار. بعدها ريك بيتصل بيها بيعرفها إن باباها كتب كل حاجة للمجموعة. بعدها بيت بيجي المالوري وبيكون في عاصفة شديدة وده خلى ما يبقاش فيه شبكة، وريك وبيل مش عارفين يوصلوا لبعض. وريك بيروح لبيت مالوري مش بيلاقي بيل في عربيته، هو بيبص من الشباك على بيت مالوري. بعدها بيتصل بلويس بيعرف منها إن هما لقوا الوصية، وجو طلع كاتب كل حاجة لبنته، وهو بيقول لها تتصل ببيل لأنه اختفى. تليفون بيل بيكون واقع، وريك بيروح المينا مكان شغل بيت وبيلاقي بيت هناك بيسيب جثة. لما ريك بيشوف الجثة بيتفاجئ إنها جثة بيل، وبيت بيشوف ريك بيضربه وعايز يقتله. في الوقت ده مالوري بتيجي وبتضرب بيت بالنار والجثة بتاعته بتقع في المية. بعدها بتحاول تقتل ريك بس المسدس بيكون فاضي، وهو بيعرفها إن باباها كتب لها كل أملاكه، فهي بتتعصب علشان كذب عليها وبتحاول تضربه على دماغه لكن هو بيحبسها وبيضرب طلقة من مسدس النجدة. بعدها الشرطة بتعتقلها، وريك بيتحكم عليه يشتغل 5 سنين مجانا. ولحد هنا بيكون الفيلم خلص. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة، واستنونا في الملخص